ما فضل منهم إلا أم قرون كركاسة. ضربة كانت مؤلمة، ضربة كانت موجعة، ضربة كانت عنيفة بالملي، زي ما قال الكتاب، في الحتة اللي بتوجع، في الحتة اللي بتألم. دنيا زايلة كمية، خبراء جانب دنيا زايلة، الجنجويد دنيا زايلة، المستنفرين دنيا زايلة، المخازن بتاعت التشويد دنيا زايلة، المعدات اللي نزلت بالطيارة دنيا زايلة. الكلام ده كان ضربة كبيرة جدا جدا. بعد ضربة الجنينة كانت ضربة نيالا. نيالا كل يوم تضرب، لكن جات فيها ضربات بأسلحة مختلفة من النوع الجديد. الشغل الجديد ده مختلف، مختلف، هم ذاتهم عارفين انه الشغل اللي بيدمر 18 19 عربية مرة واحدة ده شغل مختلف، ده ما شغل مسيرة ولا شغل طيارة، ده شغل مختلف. الشغل اللي بيجي بالملي ده شغل مختلف. الشغل اللي بيجي بالملي ده وفرتك ده شغل مختلف، ده ما شغل مسيرة أبو 8 اللي كانت بتدق، ولا شغل طيارة، ده شغل تاني. أنا بقوله لك ده شغل تاني غير. وأنا قلت لك الكلام ده، قلت لك الآن إحنا وقادرين نصل كل المناطق بتاعت التمرد بدون ما نتحرك. اسمع كلامي ده وخد عليه مليون خط. شفت بدون ما يمشي طيران، والله العظيم كل المناطق اللي فيها جنجويد الآن إحنا في مرمى نيران. المناطق اللي فيها جنجويد كلها في مرمى نيران. كلام منتهي وقولا واحدا. كان مشى الجنينة، كان مشى زالنجي، كان مشى النهود، كان مشى وين، كان مشى وين، ده كله تحت السيطرة. شغالين فوق شنو؟ رؤوس كبيرة. كل يوم 5 6 7، 5 6 7 من الرؤوس الكبيرة حقتهم. كل يوم نقلع 1 2 3 من الرؤوس الكبيرة. كل يوم شغالين فيهم، بس الرؤوس شايفين الدقدق، الدقاق شايفينه، الدقة شايفينها، لكن بنعاين للفحم الكبار. فحم الكبار بيولع سريع، فحم الكبار ده بيولع. الدقة دي مشكلة. عشان كده الناس دي شغالين في الفحم الكبار حقهم، شغالين فيهم ضربات موفقة جدا جدا في نيالا وفي الجنينة، والضربات الموفقة الليلة في جبل عيسى. جبل عيسى ضرب ضرب ضرب. والضربات الموفقة في المالحة كمية بتاعت عربات دنيا زايلة، كمية بتاعت عربات الليلة في جبل عيسى دنيا زايلة، وفي المالحة دنيا زايلة. ضرب بدون رحمة. بتشوف تشاهد غدا، احنا بنقول لك تشاهد غدا، بتلقى الفيديو حقهم وهم بيبكوا مشغلين الموسيقى، يقول لك البرهان، طيران البرهان دقانا، طيران البرهان سوانا، طيران البرهان هناك، طيران البرهان. ما بحلك، ما بحلك، ما بحلك، ما بحلك، ما بحلك، ما بحلك، اصله ما بحلك. تبكي، تكورك، تقلب الهوبة، طمط، ما بحلك، ما بحلك، ما عندك، ما يغشوك ويقول لك في النهاية حنقعد معاهم للسلام. ما بتقعد معانا للسلام. اسمع الكلام ده كويس، لأنه دي النغمة السايقين لكم بها. في النهاية حنقعد، ما حتتفاوض. المرة دي غير، المرة دي مختلفة. كل مرة ممكن تتفاوض لما ما كنت بتدخل بيوتنا، لما ما حاربتنا نحن الشعب السوداني عادي ممكن تتفاوض. لو ما كنت سرقتنا ولو ما كنت اغتصبت حرايرنا كنت بتتفاوض. لكن انت عملت اي حاجة، دار تتفاوض على شنو؟ المفاوضة الوحيدة اللي ممكن تتفاوض معاها انك تسلم سلاحك وتجي للمحكمة. حكمت المحكمة، حكمت عليك بالبراءة، نحن ما عندنا مشكلة. لكن تتفاوض على انك انت تقعد تاني، انت بتحلم، انت بتحلم كجنجويدي، انت بتحلم. كونك تفكر تقعد تاني انت بتحلم. ما يعشموك، اصله ما يعشموك. موضوعك انتهى، قصتك انتهت، خلاص، شكرا شكرا. الآن الناس بتجهز للحلقة الأخيرة، جهزت وشغالة. يا جماعة أقسم بالله كلنا شفقانين على أهلنا في كردفان، وكلنا شفقانين على أهلنا في الغرف تحت الخماسات غرب النهود. الناس زي المشوا مما دخلوا المناطق ديك استباحوا الغرف ومشوا قرية خماسة حلاب وقاتلون أكثر من 60، واستباحوا البيوت ودمروا وحرقوا وعملوا أي حاجة. والله العظيم. في قرى كثيرة ما لقت الناس ما تداولت. في كردفان دي يا جماعة الجنجويد ما خلوا حاجة ما عملوا. أهلنا في كردفان عانوا معاناة كبيرة جدا جدا جدا. الغرة بتاعت النهود، الغرة حول الخوي، المناطق دي الجنجويد استباحوا كل حاجة، استباحوا كل حاجة. الناس دي بتعاني ومنتظرة بتين الجيش يجي. في قرى كثيرة الناس ما عارفاها ذات الحاصل فيها شنو ولا بتعرفها، لكن دي الحقائق. قرى الخماسات دي الناس زي اللي استباحوها للأسف. ديل أولادهم ذاتهم، أولاد المناطق دي، يعني نفس اللي حصل، نفس العملاء اللي كانوا معانا في الجزيرة، نفس العملاء اللي كانوا قاعدين في قرى سنار، نفس الوسخ الآن في وسخ هنا. للأسف دمروا بلدهم ودمروا حياتهم ودمروا ناسهم. للأسف سايبين لهم تشاديين سايقينهم زي الفوتي، صالح الفوتي، تشادي نجس، تشادي كلب، سايقهم ويقتل أهله وهم قاعدين كانوا معاه. يا دوب وقعوا فيه الناس، يا دوب وقعوا فيه الناس، يا دوب وقعوا. والآن بدوا يلملموا في جراحهم وبدوا يتوحدوا. والله انتوا والله ولا دايرين جيش يجيكم من برا. لو قلتوا بسم الله الرحمن الرحيم وقسما عظما تركبوا الجنجويد دي، الجنجويد ديل 100-0. الجنجويد ما راجل، الجنجويدي ما راجل، الجنجويدي ما راجل، لا بيواجه لا بيعرف يواجه. الجنجويدي بيقتلك بناسك، بيغدر بيك. عشان كده في غورة كثيرة فاقت وفي مدن فاقت منها الفولة، عارفة وشافت بعينها أنه التشادي الغزر الواطي الرمة أنه بيكتل في أهلهم وبيستحقر فيهم. تشادي نجس بيكتل في أهلهم في أولاد البلد.